هل تحسم المغرب معركة التفوق الجوي مع نظيرتها إسبانيا عبر مقاتلتها الجديدة من نوع ميراج، أم أن المقاتلة الإسبانية يوروفايتر ستضمن تفوق إسبانيا جويا على المغرب؟ مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة ليست من أجل إحداث فتنة لا قدر الله بين المغرب وإسبانيا، بل هي حلقة توعوية لما وصلت له القوات الجوية الملكية من تحديث. فكما نعلم في لعبة السياسة الدولية، فإذا لم تكن دولة مقتدرة عسكريا وقادرة على رد الصاع صاعين لأي جهة تخطط للاعتداء عليك، فلن يحسب لك حساب، ولن تأبه أي دولة بردة فعلك لأنها تعلم مسبقا أنك غير قادر على رد الفعل، وبهذا تكون دولة مستباحة. والمغرب لا يريد أن يكون في موقف ضعف خاصة مع إسبانيا، فكما نعلم أن للمغرب 21 جزيرة محتلة من إسبانيا بالإضافة إلى سبتة ومليليا، والمغرب لا ينوي شن حرب عسكرية ضد إسبانيا، بل يعتمد على قوته الناعمة والأساليب الدبلوماسية لاستعادة كل شبر من أرضه. وكنت قد شرحت سياسة المغرب في هذا السياق في حلقة سابقة ستجدونها في آخر هذا الفيديو. والمغرب بلد مسالم ويدعم تطوير علاقاته الاقتصادية مع إسبانيا، ونجح هذا بالفعل، ما جعل إسبانيا أكبر شريك تجاري للمغرب، والعلاقات بين البلدين في أزهى فتراتها. ونرجو أن تستمر هذه العلاقات وتتدعم في السنوات القادمة، وهذا لا يمنع من أن يقوم المغرب بتطوير ترسانته الجوية بالاعتماد على المقاتلات الفرنسية وحتى الأمريكية. وبناء عليه، ما هي خصائص الطائرة المقاتلة المغربية الجديدة التي جلبتها من فرنسا وأمريكا؟ وهل حقا يمكنها تحقيق نوع من التوازن مع سلاح الجو الإسباني؟ وما هي خطوات المغرب لبناء قوات جوية مقاتلة حديثة؟ وكيف سيساهم هذا في قلب موازين القوى مع جيران المملكة خاصة إسبانيا والجزائر؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث قالت صحيفة إسبانيول الإسبانية إن حصول المغرب المحتمل على مجموعة من مقاتلات ميراج الفرنسية الصنع من الإمارات يضعه في منافسة على التفوق الجوي في المنطقة مع الجارة الإسبانية. وأشارت إسبانيول إلى أن تسليم ميراج للمغرب سيكون دفعة كبيرة لسلاح الجو المغربي وإعادة التوازن في المنطقة، وهو أمر على مدريد الانتباه له جيدا. ومن المنتظر أن يتوصل المغرب ب30 طائرة مقاتلة من طراز ميراج 9-2000 ابتداء من سنة 2027، وهي في الأصل كانت صفقة مبرمة بين الإمارات وفرنسا، غير أن العلاقات القوية بين البلدين العربيين وانتهاء الأزمة الدبلوماسية مع فرنسا التي استمرت منذ 2021 سهل رفع الفيتو الفرنسي على تسليم المقاتلات لسلاح الجو المغربي. وتحدث تقرير مفصل لصحيفة الإسبانيول عن مساهمة هذه الصفقة في تقليص الفوارق بين المغرب وإسبانيا على مستوى القوات الجوية، خصوصا وأن الأمر يتعلق بطائرة مقاتلة مصممة خصيصا لهذا الغرض، حيث أن ميراج 9-2000 متخصصة في القتال الجوي المباشر المعروف بدوغ فايت، وهو الدور نفسه الذي من أجله أبرمت إسبانيا صفقة للحصول على طائرات يوروفايتر.
والطائرتين اللتين ستصلان إلى المغرب وإسبانيا وفق التقارير الدولية تندرج معا ضمن فئة الجيل الرابع، وتشبه ميراج 9-2000 مقاتلات رافال الفرنسية من الجيل الجديد، وتحتوي على أحدث المعدات التكنولوجية والأنظمة المتطورة للطيران والرؤية الليلية والملاحة الجوية والكشف بالأشعة تحت الحمراء بالإضافة إلى الرادار. أما يوروفايتر ترانش 4 بلاس فهي نتاج برنامج أوروبي متعدد الجنسيات يضم إسبانيا، ألمانيا، إيطاليا وحتى بريطانيا، وتصنف من ضمن الطائرات الأكثر حداثة مع تمتعها بقدرات عالية على المناورة بفضل هيكلها ومحركيها، إلى جانب تميزها بالمرونة وسعة حمولتها العالية والقدرة على التشغيل البيني وتكنولوجيا الاتصال المتطورة الموجودة فيها. ووفق التقارير فإن قدرات الطائرة التي سيتوصل بها الجيش الإسباني أعلى نسبيا من نظيرتها التي ستصل إلى سلاح الجو المغربي، حيث تصنف ضمن الجيل الرابع والنصف، أي أنها توجد في منطقة وسط بين الجيل الرابع المتمثل في ميراج 2000 أو F-15 والجيل الخامس الذي تمثله طائرات F-35 الأمريكية، والتي يسعى المغرب أيضا للحصول عليها مستقبلا. ومن المتوقع أن تحل 45 من الطائرات يوروفايتر في السنوات القادمة بالجيش الإسباني من أجل استبدال طائرات F-18. في هذا السياق تجدر الإشارة أن طائرة ميراج 2000 تستند على تصاميم من سبعينات القرن الماضي، ودخلت الخدمة في فرنسا في عام 1982، وسرعان ما اكتسبت بعض الأهمية في الصادرات، واستحوذت الإمارات على الوحدات الأولى في عام 1986، ومنذ ذلك الحين أصدرت الشركة الفرنسية تاليس عددا مختلفا من الإصدارات بتقنيات أكثر تقدما. وفقا الشركة تحتوي نسخة 2009 على أحدث المعدات في مجال إلكترونيات الطيران والرادار ونظارة الرؤية الليلية وأنظمة الملاحة والكشف بالأشعة تحت الحمراء. أما يوروفايتر فهي مشروع مشترك بين الدول سابقة الذكر، خاصة إسبانيا، ألمانيا وفرنسا وإيطاليا والمملكة المتحدة، وبدأت دراسته في ثمانينات القرن الماضي، وتمت المرحلة الأولى في مارس 1994، ودخلت المقاتلة الخدمة في أغسطس 2003، أي أنها أحدث نسبيا. ومنذ إطلاقها خضعت المقاتلة لعدد من التحديثات والإصدارات المطورة التي تدمج أنظمة جديدة. ووفقا لتجميع يوروفايتر فإن المقاتلة تحقق التفوق في تبادل المعلومات بشكل سلس عبر جميع المجالات والمنصات، ويتم جمع كل هذه المعلومات من خلال أجهزة الاستشعار الموجودة على متن الطائرات. أما من حيث المواصفات فيبلغ طول طائرة يوروفايتر تقريبا 16 متر، ويبلغ طول جناحيها تقريبا 11 متر، ووزنها الأقصى للإقلاع 13,500 كيلوغرام، ويكمن أحد مفاتيح المقاتلة في نظام الدفاع الخاص بها المكون من محركين التي تجمع بين قوة الدفع والكفاءة. أما ميراج فيبلغ طولها حوالي 14 مترا ونصف، ويبلغ طول جناحيها أكثر من 9 أمتار، ووزن الإقلاع الأقصى فيها 17,000 كيلوغرام، وبها محرك واحد تم تطويره خصيصا لأحدث وحدات إنتاج هذه المقاتلة، ما يجعلها أقل عرضة للكشف في الرادار بسبب أنها أصغر بقليل من نظيرتها الإسبانية. وتخلص الصحيفة إلى أن المعدات التي سيحصل عليها المغرب في طائراته أي ميراج 2009 لغز مهم، لكن من المعروف أن نسخة الإمارات تحتوي على 9 مراسي قادرة على دمج ما يصل إلى 6300 كيلوغرام من الذخائر المختلفة. ومن أكثر الصواريخ أهمية صاروخ كروز بلاك شاهين الذي طورته فرنسا خصيصا لدمجه في المقاتلات الإماراتية، والذي يبلغ مداه 290 كيلومتر. في هذا السياق وقعت إدارة الدفاع الوطني بالمملكة المغربية وشركة لوكيد مارتن الأمريكية سنة 2023 اتفاقا جديدا لبناء منشآت صناعية لتحديث المقاتلات المغربية على مساحة 15,000 متر مربع بضواحي قاعدة بن سليمان الجوية. وهذه المنشأة الصناعية التي تديرها شركة سيبينا ستخصص لعمليات صيانة وتطوير طائرات القوات المسلحة الملكية، وستقوم بصيانة وتحديث وإصلاح مقاتلات F-16
وسي 130 التابعة لسلاح الجو الملكي، ما من شأنه تطوير النشاط الصناعي العسكري والدفاعي للقوات المسلحة الملكية. من جهتها أوضحت دانيا ترينيت نائبة رئيس شركة لوكيد مارتن أن المغرب سيحصل على أفضل المرافق الصناعية والمعدات العسكرية المتطورة مع ضمان التدريبات المتواصلة لتلبية احتياجات سلاح الجو المغربي، كما أنه من المرتقب أن تحصل القوات الملكية الجوية على طائرات F-16 فايبر الأمريكية وكذلك F-16 بلاك روك وفقا لطلب كان قد تقدم به المغرب، وهي طائرة من صنع نفس الشركة المتخصصة في صناعة المقاتلات النفاث. تجدر الإشارة إلى أن المغرب عقد اتفاقيات مع شركات أمريكية لتجهيز قواعده الجوية في كل من بن سليمان وابن جرير لاستقبال الطائرات الحربية، وهذا سيدعم سلاح الجو المغربي الذي يعتبر أصلا من ضمن أقوى الأسراب الجوية العسكرية بمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. أعرف أن البعض منكم يقول لماذا تركز المملكة المغربية على سلاح المقاتلات، خاصة وأنه لها أسراب ضخمة من الطائرات المسيرة وطائرات الهليكوبتر الهجومية، ولها العديد من الطائرات الهجومية الأخرى. والجواب يكمن في أن الطائرات المقاتلة هي طائرات حربية مهمتها الأساسية هي تدمير الأهداف الجوية وتحقيق التفوق في الأجواء، فضلا عن مرافقة وحماية الطائرات الأخرى. أما الطائرات الهجومية سواء كانت طائرات هليكوبتر أو مسيرات دفاعية فهي وسيلة لدعم القوات البرية في المعارك، فضلا عن قدرتها على تدمير الأهداف الأرضية والبحرية. وعادة تتمتع الطائرات الهجومية بدروع قوية وتؤدي مهامها على ارتفاعات منخفضة، بينما المقاتلات تكون أكثر قابلية للمناورة من الطائرات الهجومية، وهي أسرع بكثير من الطائرات الأخرى ولكنها أقل حماية، وغالبا ما تقوم المقاتلات بتنفيذ مهام دفاعية بينما نظيرتها تكون أغلب مهامها هجومية. والجيش المغربي يريد تحقيق التوازن الجوي في المنطقة مع جيرانه الذين يعتبرهم متقدمين نسبيا عليه، ولكن هذا لن يدوم طويلا، فاهتمام المغرب خلال السنوات الأخيرة بهذا النوع من الأسلحة جعل السرب الجوي المغربي يتفوق على نظيره في عدة دول أفريقية مثل دولة جنوب أفريقيا التي يبلغ عدد طائراتها مجتمع حوالي 226 طائرة. واحتل سلاح الجو المغربي المرتبة 8 عربيا و38 على مستوى العالم، وصنف ضمن أقوى الأسراب الجوية العسكرية بمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا بحسب ما ذكره موقع جلوبال فاير باور المتخصص في الشؤون العسكرية. وتخطي السرب الجوي المغربي نظيره في عدد من دول أعضاء في حلف شمال الأطلسي أي الناتو أمر مهم على غرار دول مثل هولندا التي احتلت المرتبة 62 عالميا بمجموع 136 طائرة، ثم رومانيا والبرتغال اللتين تقبعان في المركز 60 وال71 في تصنيف موقع جلوبال فاير باور المتخصص في الشؤون العسكرية. إذن الجيش المغربي يمتلك 250 طائرة عسكرية بالإضافة إلى المعطى الذي يهم 83 طائرة مقاتلة اعتراضية و67 طائرة تدريب و64 طائرة هليكوبتر و30 طائرة نقل و4 طائرات للمهام الخاصة، ويبلغ عدد عناصر أفراد القوات الملكية الجوية أكثر من 13,000 عنصر وفق المصدر عينه. وفي هذا السياق احتلت القوات الجوية الأمريكية المرتبة الأولى عالميا بأكثر من 13,000 مركبة جوية، منها أكثر من 1900 طائرة مقاتلة وأكثر من 5500 هليكوبتر وتقريبا 1000 طائرة للنقل و2600 طائرة تدريب. أما في المرتبة الثانية فحلت روسيا التي تمتلك قواتها الجوية ما يقارب 420 طائرة، منها 773 مقاتلة وأكثر من 1500 طائرة هليكوبتر، بينما جاءت الصين في المرتبة الثالثة بأكثر من 3000 طائرة متعددة المهام. وبعد نجاح إبرام صفقات التسليح الجديدة خاصة المتعلقة بطائرات ميراج المقاتلة الفرنسية وطائرات
F فايبر 16 الأمريكية سيقفز سلاح الجو المغربي إلى المرتبة الثالثة أفريقيا خلف مصر والجزائر والخامسة عربيا، ما يعني أن المغرب يسير على الطريق الصحيح ليفرض سيادته على أجوائه بشكل كامل. وبطبيعة الحال تقدم المملكة المغربية في الترتيب أمر جيد، ونأمل أن تتربع على عرش أفريقيا والدول العربية من حيث القوة العسكرية الجوية في السنوات القليلة القادمة. وهذا التقدم الذي تشهده القوات الملكية المغربية سيؤثر على موازين اللعبة الدولية في المنطقة، خاصة وأنه مؤخرا تسلم من إسبانيا سيادته الجوية على أقاليمه الجنوبية، وهذا يحتاج لسلاح جوي أكثر قوة لضمان تأمين كل الأجواء المغربية سواء التي فوق الأرض أو فوق المياه المغربية. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس ليأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.